يبدو والله أعلم كما أشرت البارحة أن جلالة الملك اقتنع بأن هاد الطريقة التي دبر بها الأمر من ال blocage حتى لدابا ما عطاتش نتيجة، والدليل هو ما ترونه ما تسمعونه منذ البداية. منذ البداية هذه القضية ديال 50 مليون السي عبد الله راه في البداية هذه تشكيل المجلس، فهمتيني ولا لا؟ وثم بعد ذلك لأنه دابا هذا الشيء هذا حنايا كنا كنعرفوه كنشعروا به، ولكن ما كانوش عندنا الحجج والبراهين باش طبعا الا القضية ديال ذاك الانتخابات الجزئية ديال المكناس اللي كنا درنا عليها الضجة اللازمة كما لا يخفى، اظن تابعتم الموضوع. اذا فلنرجع الى موضوعنا، اننا الان اعتقد اننا ننطلق من اراده ملكية لكي يكون المغرب يعني لا يشار اليه بالبنان اطلاقا فيما يخص العملية الديمقراطية. ان هذه باش تكون زعما واحد الحاجة، وحنايا ما يمكن لنا الا نستجبوا، وخصوصا ان السيد وزير الداخلية بطبيعة الحال هي وزارة الداخلية، يعني كاين اللي كيثق فيها كاين اللي ما كيثقش فيها، ولكن حنايا ملي تنسمعوا الكلام الاساس ديالو خطاب ملكي، ثم بعد ذلك يعني تاكيدات من السيد وزير الداخلية، ما يمكننا الا نقولوا امين والا نتوكلوا على الله والا نثقوا، فهمتيني ولا، ونمشيو في هذا الاتجاه. بطبيعة الحال هو كيعرف اكثر منا شنو هي الاشكاليات اللي افسدت يعني العملية الانتخابية. اولها المال بطبيعة الحال، بعض تصرفات رجال السلطة الذين كذلك ربما يعني يدخلون في قضية المال. دابا القضية ديال الفيق، سمحوا لي، هذه اشياء ولات كبيرة دابا، ما بقاتش دابا حزب العدالة والتنمية يشير بالاسبوع او يقول واش كاين 7000 صوت واش كاين لا. هذه دابا هذا التبحصيص هذا، فهمتي ولا لا؟ ليس الخبر كالتبحصيص اللي تيقولوا جباله، فهمتي؟ فيعني ليس الخبر كالتبحصيص، فهذا التبحصيص هذا، وثم هذا الشيء هذا ولات فيه يعني واحد المؤثرة، فهمتي ولا لا؟ مؤثرة ولا متاثرة ولا الله اعلم، وفيها كلام على 75 مليون وعلى 6 المليون وعلى رئيس الحكومة وعلى هذا الشيء. En principe انا تنعتقد والله اعلم لو كانت الامور زعما طبيعية، السيد رئيس الحكومة خصو يقدم استقالته او لا يجيب توضيحات يقول هذا الشيء ما كاينش، فهمتيني ولا لا؟ لانه لحد الان ما قال حتى شي حاجة، وهذا الشيء كبير. يعني كنتخيل كون كان هذا الشيء هذا يعني كنت اتهمت، يعني وجهت الي انا، يعني شنو غادي يكون وقع في المغرب، فهمتيني ولا لا؟ فلهذا حنا الا ما بغاش يقدم استقالته هو حر، ولكن كنظن المرحلة ديالو انتهت سياسيا، المرحلة ديالو انتهت، فهمتيني ولا لا؟ وانا ما تنشوفش باللي من المصلحة ديالو باش يواصل هذا المسار، راه غلط. وكيظهر ليا في الاشارات اللي عمل سيدنا بصراحة، يعني باش نكونوا زعما واضحين، كلف وزارة الداخلية بالقضية ديال العدالة المجاليه، كلف وزارة الداخلية معنى ذلك انه هذه اشارات واضحة ما فيها لا اله ولا حتى. ففي تقديرنا.